شباب أذكى طبخة عندي سلطة، مش طبخة أصلا. تعالوا معي نسوي أحلى أكلة في العالم. المهم شوية طبعا اعمل باوز قبل إذا بدك تشوف كل الشغلات. تمسك خس كبير بتقطعه، خس صغير بتقطعه، خس 100% الوسط بتقطعه. بدك ملفوف أحمر حطه، بدك ملفوف أخضر حطه، ما في إشكالية. أنا بحبهم يكونوا قطع كبار، مرتي بتحب كمان شوي النمل يقدر ياكل معنا. بعدين خيار، بندور، شوف البندوره سامبل هذول يا شباب، بسموها بندوره الكرز، تشيري توميتوز قال كيف فاضي. المهم اي بندوره بتزبط. تاخذ لك شويه بصل احمر زته، فجل زت. طبعا في ناس بحبوا الفجل ياكلوه مع السلطه، بس احنا بنحطه جوا السلطه ما في اشكاليه. قطع قطع، انسى حالك اليوم. طبعا 50 ساعه رح تنزبط. هاي شمندر، في حدا بحب يطبخ الشمندر، احنا ما بنحب نطبخ الشمندر، بنعمله زي ما هو فريش، بس لازم نقطعه قطع صغيره مشان انه بيكون قاسي شويه، بس كتير كتير زاكي وممتاز للصحه. وفي اشياء ثانيه بدي احكيها ما بقدر احكيها لانه هذا آه، عباره عن اكل. المهم عندك بصل اخضر بتقطعه بتحطه. بعدين التومة بتقطعها صغير هيك، أذكى من تفغيص التومة، ما بعرف ليش، ما تسألوني ليش، الطعم بس بيطلع النكهة أكتر. شوية نعنع برضه فريش، وبقدونس فريش بتقطعهم. أنا صراحة أنا بحب النعنع يكون منشف، بحس الطعم بيطلع أكتر. بندورة مجففة حطها وقطعها. افوكادو يا شباب للي قاعد بكاليفورنيا، هاي الاكل المفضلة عندهم. بعدين بتزت لك شوية بزر قرع وبزر عباد الشمس. بعدين اذا بدك كمان شوية سمسم، انا صراحة ما بحط السمسم. بعدين الجوجي بيري هذا اللي بجفف اذا بدك. بعدين بذور القنب، بعدين بذور الشيا. طبعا القنب مثلا هذا بنحكي عنه المراجوانا يا شباب، بس ما فيه تخافوش ما فيه شيء. بعدين بتحط شوية ملح، زته هيك شوية بطيء. ليمون، انا بحب احط الليمون فريش يكون. وبعدين شوية خل تفاح، بعدين بلسمك خل تاني لانه انواع الخل تختلف. وبعدين بدك ازكى زيت زيتون من فلسطين اذا بتقدر، احسن اشي. بعدين بتخلط السلطة وصحتين يا شباب.